السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للدرس ديال اليوم هما لي لينك أو الروابط. واخا شنو هما الروابط؟ ملي كنديرو لانسيرسيون فيما كنستعملو كونترول دي يعني بليس. دونك شنو تنديرو؟ كنامبورتيو واحد لوبجي سواء صورة سواء تكست سوا فيكتور سوا بي اس دي، اي حاجة امبورتيناها كتافاش لنا في واحد الفريم، ولكن كيبقى عندها واحد لا غولاسيون ما بين الفيشي سورس وما بين لافيشاج. باغ اكزومبل غنوريك على بليس، وناخد مثلا ناخد هاد لافواتير. دونك هنا تابعو معايا، كونترول زد وكنجي غنتخاصي فوالا. دونك شنو درت؟ امبورتيت واحد الفيشي ديال اليستراتور. دونك امبورتيت فيشي اليستراتور نجابو فيما تتبان لكم هاد ليكون هادي، عرفو راه لينك. راه كاين الفرق ما بين ايماج عندها لينك و ايماج ما عندهاش لينك. دونك نتابعو انا امبورتيت فيشي اليستراتور، نقدر عاوتاني امبورتي كونترول دي امبورتي فيشي بي اس تي فوالا. تابعو معايا. دونك انا امبورتيت فوالا. دونك انا امبورتيت فيشي اليستراتور وهذا فيشي فوتوشوب، كلهم دي لينك. انتبهوا معايا، غنهبط هنا لتحت باش تلاحظوا الفرق وتفهموا مزيان. نقدر هنا امبورتي كونترول دي امبورتي اي ايماج، مثلا هادي فوالا. الا لاحظتوا كاين هنا لينك. دونك غنمشي للانترنت، سير انترنت، وغناخد واحد ليماج وغندير لها كونترول سي، وغنجي هنا ان ديزاين وندير لها كونترول في. دونك مثلا غناخد هاد الصورة وغادي ندير لها بوطون دروا كوبي ايماج، وغنجي لان ديزاين وغندير كونترول في. نتابعو نحط الصورة هنايا، لاحظوا ان الصورة هنايا ما عندهاش لينك، يعني خدها حطها عنده كاينه في ان ديزاين. هنايا لا، هنايا هاد الصورة كاينه في الاورديناتور، باغ كونطخ خدي خديتها غير من الانترنت. دونك هنا هذا هو الفرق ما بين كاين لينك وهاد الصورة هادي لينك وهادي ماشي لينك. واخا باش نزيدو نفهمو الموضوع اكثر نمشي لواحد البانل سميتها لينك، ونكليكو عليها ونشوفو شنو فيها. المهم البرانسيب ديال لينك هو اننا كناخدو الكونتوني ديال واحد الصورة او واحد لوبجي وكنافيشيو في ان ديزاين، وديك لا ليزون بيناتهم ما بين الكونتوني و لافيشاج هي هذاك اللينك. دونك غنكليكي على لينك. انتبهوا شنو عندي هنايا، عندي واحد البانل سميتو لينك، هنا فيه الصور. انتبهوا هنا تعطيك سمية الصورة، هنا كيعطيك شمن باج يعني الصورة شمن باج، وهنا تعطيك السايز ديالها لاطاي ديالها. انتبهوا ليكستونسيون، هادي بي ان جي ياك، هادي اليستراتور اي، هادي بي اس دي فوالا. دونك هادي في لاباج 11 هادي في 13 كيعطيك حتى لي طاي هنايا. هنا هادو كلهم جي بيك فوالا، جي بيك فوالا. دونك هنا لحد الان كلشي مفهوم. كاين عندي واحد لي زيكون هنايا ولا واحد لي بوطون اللي هما مهمين خاصني نعرفهم. عندي موديفي بوطون موديفي، وعندي بوطون ابديت يعني ميزاجور، وبوطون جو تو لينك، وبوطون ريلينك. حنا نشوفهم كاملين، نشوف كل وحده شنو تدير.
داكوغ. لاحظوا معايا هنايا مثلا كليكيت على هاد ليماج، كليكيت على هاد ليماج باغ ديفو لو لوجيسيال اللي كيحل هاد ليماج كليكيت على باغ ديفو ماشي في ان ديزاين، كليكيت على باغ ديفو اوتوماتيكمون تتحل بالفيو ديال الويندوز، يعني لابيرسي ديال الويندوز. فوالا بي اس دي اوتوماتيكمون بغيت نحلو تيتحل فوتوشوب، اي كتحل ان ديزاين. داكوغ. دونك غنجي مثلا هنايا ونوريك على ايديت. دونك نرجع هنايا ونوريك على ايديت. انتبهوا معايا، مجرد ما كنكليكي على ايديت كيطلع لي إليستراتور. دونك مثلا نقدر انا نحيد هذا لي كونترول اس pour sauvegarder ونفيرمي فيشي ديالي ريدوير. انتبهوا اوتوماتيكمون دار لا ميزاجور. دونك هو تحيدات. دونك هذا هو لافونتاج ديال اني كنخدم بلي لينك، يعني كنمشي لا فوتو او الفيشي وتنخدم عليه اوتوماتيكمون ملي تنسد كنلقى لا ميزاجور دارت بلا ما نعاود عاوتاني امبورتي ونعاود نقاد لا طاي، يعني نصغر نكبر نجر نبوزيسيوني. هادشي كامل كنيفيتيه ملي كنخدم بلي لينك. دونك هذا باغمي لي زافونتاج ديالو. دونك لي فيشي بي اس دي، فيشي بي اس دي. دونك هادي بي اس دي نتابعو غندير ايديت. دونك اوتوماتيكمون مشى حل فيشي بالفوتوشوب. سيبوزون نحيد هادي ديزاكتيفي هاد لو كالك ولا نماسكي. كونترول اس بور سوفغاردي، فيرمي، ريدوير. انتبهوا معايا اوتوماتيكمون تحيد ديك لاغيير بلون اللي كانت بالغوص. دونك هادي باش كتسهل عليا الخدمه، يعني تنخدم في ان ديزاين وكنامبورتي دي فيشي إليستراتور ولا فوتوشوب وتنخدم بهم، يعني فيما كنبغي شي موديفيكاسيون تنكليكي على ايديتي وتنخدم. دابا غادي نشوفو البوطون اللي من وراها جو تو لينك. هنا عندي مثلا لا ليست ديال لي زيماج، مثلا نكليك على هادي ونوريك على جو تو لينك. اوتوماتيك كيمشي يجبد لك الصوره فين كاينه. مثلا نكليك على هادي، اي صوره بغيت نعرف فين كاينه تنكليكي تيديني ليها ديريكت. داكوغ. هاد البانل هذا شوفوا نقدر اوغمونطي بحال هكذا. داكوغ. هنا السايز نقدر نفلتري بالسايز، نقدر نفلتري بلا باج. مثلا هنا يبدا لي بلا باج، هنا يبدا لي بلا باج 13. دونك هنا كذلك نقدر نفلتري بار طاي. هنايا هادي ستاتي كتعطي ستاتي. مثلا باغ اكزومبل كتقدر تكون ليماج اوندوماجي فيها شي بروبليم. انتبهوا اي صوره كليكيت عليها كيعطيني هنا لينك انفو، يعني معلومات على الرابط. انتبهوا معايا. ناخذوها مثلا هاد ليماج، السميه ديالها راهي هادي كاينه في الباج 10، لاطاي ديالها 7.4 ميغا. نون ديالها ستاتيك كونكو ان راه فاليد صالحه. لاباج 10 لاطاي نظام الوان. داكوغ. البروفيل ار جي بي. داكوغ. لاطاي ديالها 4000 على 3000. هنايا بشحال مصغره 6.7. لاير وحده. الباتشو معاه. انتبهوا معايا فين كاينه هاد السياره، فين كاين في البيرو، يعني سي سلاش يوزر انسي دي سويت حتى كنلقى الصوره. داكوغ. الفورما ديالها بلاصي متى تبلاصات. داكوغ. اخر موديفيكاسيون. داكوغ. دونك نكليكي هنايا. انتبهوا معايا الا كليكيت شنو تيقول لي؟ كيقول لي مثلا رولينك هي بغيت نرومبلاسيها بتصويره اخرى. دونك مثلا هي
بيجو 208 نقدر نبلاصيها بصورة أخرى. مثلا ناخد هاد تورك فوالا نتابعو ونجي لهنايا كليكي. دونك نتابعو معايا هاهي فين ترومبلاصات، شوف هاهي فين ترومبلاصات. دونك هادو هما 4 ديال لي بوطون مهمين: إيديتي، أبديت يعني هي الميزاجور، جو تو لينك يعني كيمشي الصورة فين كاينة، وهنا ريلينك يعني إعادة المسار أو إعادة الربط. كاينة عاوتاني مسألة أخرى، دونك كنكليكي على هاد ليكون هادي ياك، ونكليكي على ريفيال إن إكسبلورر، يعني تنقول ليه فين كاينة هاد الصورة، جبدها ليا في البيسي فين كاينة، مثلا مبقيتش عاقل على فين كاينة. نتابعو معايا وغنمشي سيليكسيوناها. داكوغ. دونك لي لينك كيعتمدو على المسار، يعني لو شومان فين كاينة الصورة المحطوطة، وكيعتمدو على الاسم. سيبوزون انا بدلت هادي الاسم، بدلت السمية، مثلا تيست اونطخي، وغنجي هنا وغادي نرجع. انتبهوا معايا، هنا عطاني واحد علامة استفهام بالاحمر كوم كوا انه راه ملقاش هاد الصورة، ولكن اللي كنلاحظ علامة الاستفهام راه كاينة حتى هنايا، اللي كنلاحظ ان الصورة باقا كاينة. يعني هادي باغمي لي زافونتاج ديال ان ديزاين، انني واخا مسحت انا الصورة ولا بدلتها البلاصة ديالها باقي محتفظ بها. ولكن فين كاين عندي المشكل هي ملي كنبغي ندير لامبريسيون، اولا ملي كنبغي ندير نرجعها هاي كواليتي، يعني هاي كواليتي يعني صورة بجودة عالية، ما غاديش يعطيني. علاش؟ حيت ملقاهاش. دونك هنا فين كاين البروبليم. باغ كونطخ هو راه باقي مسوفكارديها. داكوغ. دونك باش نكوريجي البروبليم، تنكليك على علامة الاستفهام، كليك على علامة الاستفهام وتنختار الصورة، ولا كنعاود نمشي للصورة. دونك هيا رجعت الصورة، ورجع لللينك، رجع الرابط. واخا كاينة عاوتاني مسألة أخرى، مثلا هاد الصورة هادي غنجي هنا نموديفيها باش بفوتوشوب، غنجي نموديفيها بفوتوشوب، يعني باقي محتفظ بنفس المسار بكلشي، ولكن نجي نستخدمها في فوتوشوب. مثلا غندير واحد السيركل، كونترول اس بور سوفغاردي، كونترول دي، فيرمي، ريدوير. دونك انتبهوا معايا، هنا شنو عطاني؟ معطانيش علامة استفهام بالاحمر، ولكن عطاني علامة تعجب بالصفر، كتسينيفي كوم كوا رجعوا لللينك ان هنايا خاص دير واحد الابديت، يعني خاص دير لا ميزاجور. هنايا عاد باش تاكتيفيت البوطون ديال ابديت، في الاول كانت ديزاكتيفيا، دونك انا تنكليكي اوتوماتيكمون راه دار لابديت. دونك هادي من اهم الحوايج في لي لينك. داكوغ. كاين عاوتاني مسألة أخرى، تنكليكي كنمشي بانل اوبشن. داكوغ. انتبهوا معايا مزيان، هنايا هاد ستاتي هادي راه هي هاد ليكون اللي عندكم هنايا، يعني كيعطي ليطا ديالو واش مزيانه ولا لا. لاباج اللي هنا راه هي هنايا كيعطيك الرقم باج. السايز كيعطيك هنايا. بغيت اجوتي مثلا لا ديمونسيون، دونك تنكليكي، انتبهوا هي ولات عندي لا ديمونسيون هنايا. داكوغ. نمشي اوبشن بانل فوالا. وبالنسبه لهاد لي زانفورماسيون شاو ان لينك انفو، لي زانفورماسيون كاينين هنا راه هما اللي عندي هنايا، دونك نقدر ناخد غير اللي بغيت ونخلي اللي بغيت. هنا الريزوليسيون، كاين الحوايج اللي ما نقدر مثلا ما نحتاجهمش بلا ما نخدم بهم. مثلا احتاجيت
مثلا كاميرا، اي معلومات احتاجيتهم، لا فيل، كونتري، لوتور، داكوغ، دات كرياسيون، كوبي رايت، يعني اي حاجه احتاجيتها نقدر نافيشيها ولا نقدر نحيدها. داكوغ. دونك كنتمنى ان هاد لابارتي ديال لينك تكون مفهومه، هاد بارتي مهمه في انديزاين، ونتلاقاو في حصه جايه.